الوغ اول ايطاب هي لا كرياسيون ديال لوبجي سيسيون فاكتوري. هنا لاحظنا درنا سيسيون فاكتوري ايغال لا ميثود بويلد سيشن فاكتوري. هاد لا ميثود غنشوفوا لو كونتوني تاعها، مي اللي بغيت نبه عليه هو ان لوبجي سيسيون او عفوا سيرفيس ريجستري كيمكنني باش كنكريي لوبجي سيسيون فاكتوري، و لوبجي سيسيون فاكتوري كيمكنني باش كنكريي لوبجي سيسيون اللي غنخدم بها. وهنا نقطة أخرى قبل ما ندخل في الديتاي تاع بويلد سيشن فاكتوري، هذا فقط كإكزومبل باش نكري لوبجي سيسيون، علما أنه كاينين بزاف ديال لي ميثود كيمكنوني باش كنكري لوبجي سيسيون ديالنا. الوغ لا شفنا هاد لا ميثود بويلد سيشن فاكتوري اش كنلقاو فيها؟ حنا كيف ما سبقنا ذكرنا ان ايبرنيت كاين عنده ان فيشي دو كونفيغوراسيون اللي هو ibernate.cfg وممكن نعطيوه اي سميه. هاد الفيشي هذا هو اللي كنسبيسيو فيه لونسومبل ديال لي بارامتر اللي كيتباز عليهم ايبرنيت، فيها مثلا لي زانفورماسيون على الكونيكسيون، لو تيب د لا باز دوني، لو مود تاع الكونيكسيون، دي بارامتراج كتار. هاد لي بارامتراج اول ايطاب انا نبي نحصل على لوبجي سيسيون خصني نقول ايبرنيت، خصو نقول ليه يشارجي او يلودي لو فيشي دو كونفيغوراسيون. كيفاش غادي نقول ليه هاد لا دوموند بهذا الشكل هذا؟ كنستخدم لوبجي كونفيغوراسيون. هاد لوبجي هذا كونفيغوراسيون هو كلاس ديجا كاين في وسط جافا في وسط ايبرنيت اللي ديجا كاين في وسط ايبرنيت. نشوفوا الباكيج org.ibernate.cfg.configuration. هاد لوبجي هذا هو كيمكنني باش كنعطي انستونسي اوبجي وكنستخدم لا ميثود configure وكنعطيه في البارامتر لو لين ديال الفيشي اللي فيه الكونفيغوراسيون. سي بون. ليطاب الاخرى هو انني كنكري لوبجي عفوا سيرفيس ريجستري. هاد لوبجي هذا اشنا هو لو رول ديالو؟ هو اللي كيمكنني لاحظنا السانتاكس ديالو بهذا الشكل هذا: سيرفيس ريجستري بويلدر. سيرفيس ريجستري بويلدر هو سي ان سيرفيس ديجا بريديفيني في وسط ايبرنيت بوين ابلي سيتينغ، وكنعطيه هاد لوبجي كونفيغوراسيون اللي ديجا لودا ليا لا ليست ديال لي بارامتر اللي عطيتهم او لا ليست تاع لي كونفيغوراسيون. كنعطيها كوم بارامتر لوبجي لا ميثود ابلي سيتينغ ثم كنقول ليه بويلد سيرفيس ريجستري. اذا هاد لا لين هادي فقط باش كيجينيري واحد لوبجي سيرفيس ريجستري وكيتبازا فيه على لي بارامتر. اذا هادي باختصار هادشي اللي كاين في وسط هاد لا لين، كيكري واحد لوبجي سيرفيس ريجستري اون فونكسيون دو هاد لوبجي كونفيغوراسيون اللي عطينا حنا لونسومبل ديال لي بارامتر تاعنا. الوغ دابا لوبجي سيرفيس ريجستري بخي. ليطاب الثانيه هو انني غادي نستخدم توجور لوبجي كونفيغوراسيون اللي كيمكنني او اللي كنستخدم انطلاقا منه لا ميثود بويلد سيشن فاكتوري وكنعطيها لوبجي سيرفيس ريجستري. اذا هو غادي ياخذ سيرفيس ريجستري وغادي يريتورني ليا لوبجي سيرفيس سيشن فاكتوري. اذا لا كرياسيون تاع سيرفيس ريجستري بهذا الشكل هذا ولا كرياسيون تاع سيشن فاكتوري بهذا الشكل. الوغ هنا تراي كاتش او كاو كان شي اكسبسيون غادي افيشي ليا هاد لو ميساج بهذا الشكل هذا وغادي يريتورني ليا هاد ليكسبسيون في وسط اللوغ بهذا الشكل. اذا هذه هي لا ميثود برينسيبال اللي كتريتورني ليا لوبجي سيشن فاكتوري. اذا اللي كيهمني انا بالدرجه رقم واحد هو انني نفهم ان سيرفيس ريجستري هو فقط واحد لانترميديير اللي كيمكنني باش كنحصل على لوبجي سيسيون فاكتوري. وهاد لوبجي سيسيون فاكتوري هو لوزين اللي كيعطيني او اللي غادي يمكنني باش نحصل على لوبجي سيسيون. الوغ هذا فيما يتعلق بالنسبه لا كرياسيون تاع لوبجي سيسيون فاكتوري. الا جينا كذلك كملنا هنا كاين عندنا دي ميثود ايتيل. فهاد لي ميثود كاين عندنا لا ميثود الاولانيه اللي فقط get كتريتورني ليا لوبجي سيسيون فاكتوري. باختصار هاد لا ميثود هادو كاملين سو سون دي ميثود جيترز بمعنى اخر كيريتورني ليا فقط لي دوني ما كيمكنوش باش كنسيتي دي زانفورماسيون. get كيريتورني ليا لوبجي سيسيون فاكتوري. ثم النقطه المهمه اللي كنشرحت هو انه لو برينسيپ ديال لوبجي سيسيون. هنا اوبجي سيسيون لا ميثود اوبن سيسيون كتمكنني باش كنريتورني واحد لوبجي سيسيون عن طريق لا ميثود اوبن سيسيون اللي كاينه في وسط سيسيون فاكتوري. اذا هاد لا لين فقط او هاد دو كلاس ثم ميثود كيمكنوني باش كنعيط ولا باش كنكري واحد لوبجي
سيسيون انطلاقا من لوبجي سيسيون فاكتوري. ثم انا جيت كورنت سيسيون فقط باش كنريتورني لا سيسيون اكتويل، وهنا باش نفهمي السيسيون. اذا باختصار هذا هو في لو ديتاي او لا كان بوين رابيد على لو فيشي hibernate.etu. اذا حنا باش شرحت انا هاد الكلاس هادي لو كونتوني تاع اون ديتاي فقط باش ناخذ ايدي على اش كيوقع، ما دخلناش في الديتاي تاع اشنا هو لوبجي سيسيون فاكتوري واشنا هما لي ميثود اللي فيه وكنا ميثود اش كدير. لا ميم شوز بالنسبه لسيسيون ريجستري سيرفيس ريجستري، وبالنسبه لوبجي سيسيون شنو هما لي ميثود كاملين اللي في دوك الديتاي. لا ماشي هذا لوبجيكتيف تاعنا. الا مشينا بهذا الشكل هذا غادي نعقدو وندخلو في تفاصيل اخرى اللي حنا في غنانا. اللي كيهمنا هو ايبرنيت ايتيل كتعطيني جوج الحوايج. الحاجه الاولى هو سيسيون فاكتوري الا احتاجت ليه، اللي بحد ذاته كيعطيني لوبجي سيسيون. اذا نتمنى تكون الفكره واضحه ونكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.